السلام عليكم ورحمة الله. وكما تعلمون، في الشهر الماضي وقفت عن رفع الفيديوهات، وذلك تضامنا مع إخواننا في غزة. واليوم إن شاء الله بنبدأ في رفع الفيديوهات، وما ننسى أبدا دعاءنا الدائم لهم. وأتمنى كلنا في التعليقات ندعي لأهلنا في غزة. واليوم إن شاء الله بسوي معاكم عجينة فطائر مرة رهيبة، قطنية وطرية بطريقة مميزة جدا. ممكن تعتمدوا العجينة لجميع أنواع الفطائر لأنها مرة طرية وناجحة. وبذكر لكم في الفيديو كل الخطوات يلي بتخلي الفطائر معكم ناجحة ومن أول مرة. ولعمل عجينة الفطائر يلا نبدأ بطريقة التحضير. بنحط في وعاء العجن كوب ونصف حليب دافئ، ممكن تحطوا كوب ونصف ماء دافئ وتحطوا 3 ملاعق كبيرة حليب بودرة، وبعدين بنحط ملعقة كبيرة خميرة فورية وربع كوب سكر وملعقة صغيرة خل. طبعا الخل محسن حلو للفطائر وكمان يساعد في تفاعل الخميرة بسرعة. بنخلط المكونات تمام وبعدين بنغطيها لمدة 10 دقائق حتى نتأكد من نشاط الخميرة. الخطوة دي مهمة جدا للحصول على نتيجة حلوة للفطائر. وبعد مرور 10 دقائق ومثل ما تلاحظوا الخميرة نشطة، وبعدين بنضيف باقي المكونات. ربع كوب زبادي، الزبادي بيعطي نتيجة مرة حلوة للفطائر من حيث الطعم والطراوة. وبعدين بنضيف بياض بيضة واحدة، والصفار بنتركه جانبا لدهن الفطائر. وبعدين بنضيف نصف كوب زيت مع ملعقة كبيرة زبدة مذابة. بنترك شوية من خليط الزيت والزبدة حتى نقلب فيهم العجينة. وبعدين بنخلط تمام وبنضيف 5 أكواب دقيق أبيض وملعقة صغيرة بيكنج باودر ونصف ملعقة كبيرة ملح ونصف ملعقة صغيرة فانيلا بتعطي نكهة حلوة للفطائر. طبعا أنا ضفت من كمية الدقيق 4 أكواب ونصف، ونصف الكوب الخامس بنضيفه بالتدريج لأن أنواع الدقيق تختلف. ممكن ما نحتاج إضافة باقي الكوب الخامس، لكن أنا أضفت باقي الكوب الخامس لأن العجينة احتاجت. وبعدين بنخلط تمام حتى يلتم الدقيق، وبنعجن باليد حتى تلتم العجينة. وبعد ما خلصت عجن بنحط شوية من باقي كمية الزيت على العجينة، وبنغطي العجينة ترتاح لمدة 5 دقائق حتى يسهل تداخل الزيت في العجينة. وبعد مرور ال5 دقائق بنقلب العجينة حتى يتداخل الزيت مع العجينة. وبعدين بنحط باقي كمية الزيت وبنغطي العجينة أيضا للمرة الثانية وبنخليها ترتاح مدة 5 دقائق. العجن الكثير لعجينة الفطائر أو أي عجينة بتخليها ناجحة وطرية أكثر، وإذا عندكم عجانة بيكون أسهل. لكن أنا أوضح خطوات العجن للذي ما عندهم العجانة حتى تضبط معاهم الطريقة ومن أول مرة. وبعد ما ارتاحت العجينة بنقلبها تمام للمرة الأخيرة وبنخليها ترتاح مدة ساعة كاملة أو حتى يتضاعف حجم العجينة. وبعدين بننتقل لتجهيز الحشوة. ممكن تسووا أي حشوة تفضلوها، ممكن حشوة دجاج
أو شوكولاتة أو أي حشوة. أنا حشيت الفطائر حشوة أجبان، حطيت جبن شيدر. النوع المستخدم المراعي ما يعادل 220 جرام. النوع المستخدم المراعي، استخدمت علبتين ما يعادل 220 جرام وبشرتهم، وبعدين حطيت عليهم 100 جرام جبنة مالحة، هرستها وحطيتها على جبن الشيدر. حطيت 4 حبات جبنة كريمية النوع المستخدم المراعي، هرستها تمام وحطيتها على الشيدر والجبنة المالحة. وبنضيف أيضا رشة حبة سوداء وبنخلطهم تمام، وكذا صارت الحشوة جاهزة. وبعد مرور فترة تخمير العجينة بندهن سطح العمل بشوية زيت، وبعدين بناخذ العجينة وبنفرغ الهواء منها وبنقسمها إلى 12 كرة متساوية حتى نحصل على حجم متساوي ومتناسق. وإذا عندكم ميزان بيكون أفضل. وزن كل كرة حوالي 80 جرام. وبعد ما قسمت العجينة إلى 12 كرة متساوية بندهن سطحهم بشوية زيت، وبعدين بنغطيهم وبنخليهم يرتاحوا قبل الفرد مدة 10 دقائق حتى يسهل الفرد. وبعدين بنجهز صحن يلي بنسوي فيه الفطائر، إما بندهن الصحن زبدة أو زيت، أو بنحط على الصحن ورق الزبدة بعد دهنه بشوية زيت عشان تلتصق ورق الزبدة مثل ما سويت. وبعدين بنفرد الكرات فرد وسط بشكل مستطيل، وبنقطع طرف العجينة المفرودة بقطعات البيتزا كما هو موضح. وبعدين بنحط على العجينة المفرودة الحشوة الكمية حسب الرغبة، وبنلف العجينة المفرودة مع الضغط باللفة الأولى حتى ما تخرج الحشوة، وبنكمل لف حتى نحصل على الشكل الموضح، وبنفس طريقة الفرد حتى نخلص جميع الكرات. وبعد ما خلصنا فرد وتشكيل جميع الكرات بنغطي الفطائر يتخمروا مدة ساعة كاملة
أو حتى يتضاعف حجمهم. إذا كان الجو بارد فبنحتاج نسوي تدفئة خفيفة للفرن، وبعدين نحط صحن الفطائر في الفرن بعد ما نطفيه، وبنخليهم حتى يتخمروا، لأن الخميرة في الجو البارد أقل تفاعلاً. ولدهن الفطائر بنحتاج صفار البيضة يلي حطيناها جانبا، بنحط عليها ملعقة صغيرة خل ورشة نسكافيه، نوع النسكافيه الكابوس، وبعدين بنحط ملعقة كبيرة حليب وشوية عسل إذا متوفر عندكم. ذي الخلطة رهيبة جدا لتحمير الفطائر. بنخلطهم تمام وبعدين بندهن الفطائر، وبعد ما تخمرت الفطائر بندهنهم بخليط البيض. طبعا بعد ما تخلصوا دهن الفطائر ممكن ترشوهم بالحبة السوداء أو السمسم الأبيض. وبعد ما خلصنا دهن الفطائر بنحطهم في فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 200 مئوية، النار من تحت، لمدة ربع ساعة أو حتى يتضاعف حجم الفطائر في الفرن. وبعدين بنشغل فوق وبنخليها هادئة حتى نحصل على لون موحد. مدة استواء الفطائر من 20 إلى 25 دقيقة. وبعد التحمير بنخرج صينية الفطائر من الفرن وبندهن وجه الفطائر بشوية زبدة وبنرش عليها شوية بقدونس عشان التزيين وكمان يعطي نكهة حلوة. ما شاء الله، شكل الفطائر يفتح النفس، قطنية وطرية وطعمها مرة رهيب. جربوا الطريقة بتحبوها. وأخيرا، أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة. في أمان الله.